الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا أحدا صمدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأقام به الملة العوجاء بأن عبدوا رب الأرض والسماء، ورفعت لا إله إلا الله في أعلى العلياء على منهاج خاتم الرسل والأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. إخوتي أحبتي، حياكم الله وبياكم، وأسأل الله أن يسعدنا ويسعدكم في الدارين، وأن يدخل علينا السرور بقدوم رمضان، فنحن على استعداد وموعد مع شهر رمضان، شهر القرآن، وها نحن في شهر شعبان استعدادا لرمضان، وستكون حلقات بإذن الله كما سأبشركم بإذن الله عبر التعليقات وعبر المنشورات. سنخصص إن شاء الله حلقات ربانية إيمانية على هدي خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن ها نحن نداوم على هذه المواد الشرعية، هذه الدروس العلمية الربانية الإيمانية النبوية. ها نحن نسير سير الركب الذين سبقونا من الصحابة رضي الله عنهم والذين اتبعوهم بإحسان، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. إخوتي أحبتي، ما زلنا وإياكم مع دروس الفقه، وقد توقفنا عند باب المسح على الخفين، وبينا شروطه ومواقيته بالنسبة للمقيم والمسافر، ثم بينا نواقضه. وها نحن في هذا الدرس بإذن الله سنأخذ نواقض الوضوء. والنواقض هي جمع ناقض، وهي الأسباب والعلل المؤثرة على الوضوء، ذلك أن من النواقض ما هو ناقض بنفسه كالريح والبول والغائط ونحو ذلك، ومنها ما هو سبب موجب وليس لذاته، مثل لمس الرجل لامرأته بشهوة عند من يقول بذلك من المذاهب، وهم الحنابلة والشافعية رحمهم الله، كما سيأتينا بالتفصيل إن شاء الله. وإن كان الشافعية يوجبون الوضوء وإن لم يكن بشهوة، كما سوف نذكر ذلك. ثم كذلك من النواقض النوم، فإن النوم ليس ناقضا بذاته، ولكنه كما قال العلماء مظنة الحدث أو مظنة الحدث، فصار ذلك بالسبب وليس بذاته. إذن هناك أسباب ذاتية ناقضة للوضوء وأسباب غير ذاتية. إذن ولنعلم أن العلماء رحمهم الله قسموا نواقض الوضوء على ثلاثة أنواع. لا بد لكل مسلم، هذا علم فرض عين على كل مسلم ومسلمة أن يتعلم كيفية الوضوء، كيفية الطهارة، وما هي نواقض الوضوء والطهارة. لا بد، هذا واجب حتى تصح العبادات، حتى تصح الصلوات. إخوتي أحبتي، قسم العلماء رحمهم الله نواقض الوضوء على ثلاثة أنواع. أولا، نواقض تنقض بالإجماع، أي لا خلاف فيها، إجماع الأمة بالأدلة من القرآن والسنة وإجماع الصحابة رضي الله عنهم، فلا مخالف لهم. هذا الناقض الأول. إذن أي ناقض وجد مما أجمعت عليه الأمة
فهو ناقض للوضوء. النوع الثاني نواقض مختلف في حكمها، والراجح أنها تنقض الوضوء. والنوع الثالث نواقض مختلف في حكمها، والراجح عدم النقض، لا تنقض الوضوء. إذن هذه 3 أنواع. فبالله التوفيق نشرع في القسم الأول إذا ثبت هذا. القسم الأول من النواقض هو قلنا ما اجتمعت عليه الأمة من النواقض أنه ناقض. مثال ذلك الخارج من السبيلين، والسبيل هو الطريق في اللغة، والمقصود بها في الشرع الخارج من القبل والدبر. الإنسان لما يقضي حاجته سواء من القبل أو الدبر هذا يسمى الخارج من السبيلين، وهذا الخارج محل إجماع عند أهل العلم في الجملة، فليس كل ما خرج من السبيلين ناقض، لأن هناك بعض الصور ليست بناقضة، كالريح من قبل المرأة، بعض النساء يخرج لهم الريح فهذا ليس بناقض، وكرطوبة فرج المرأة كذلك، فإن الراجح والله أعلم أنه لا ينقض الوضوء، ولكن هذا من حيث الأصل. واعلموا رعاكم الله أن الخارج من السبيلين على نوعين: خارج معتاد كالريح والبول والغائط والمدي والودي، فهذه نواقض بإجماع أهل العلم. والنوع الثاني ما خرج من غير اعتياد، ما خرج من غير اعتياد كالحصى مثلا، فعامة أهل العلم على أن هذا ناقض خلافا لمالك الذي يخرج منه الحصى. مثال ذلك رجل عنده حصوة في الكلى، الذي عنده مرض في الكلي، فلما يتبول يخرج معه الحصى، فخرجت حصاة، فإن جماهير أهل العلم بل عامة أهل العلم على أنه نقض وضوءه بخروج الحصى وإن خرج وحده بلا بول، لأن هذا لا بد أن تكون قد علق بها شيء من الأنجاس، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. إذا ثبت هذا فإن من المجمع عليه أيضا المدي والودي كذلك. والمدي إخوتي هو ما يخرج بعد فتور الشهوة من غير قذف كما عرفه العلماء، فهذا يجب فيه الوضوء لما جاء في الصحيحين من حديث علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن ذلك فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. وفي رواية أن علي بن أبي طالب كان رجلا مداء، وكان يستحي أن يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسل من يسأله فأرشده كما في رواية مسلم أن توضأ وانضح فرجك، فهذا يدل على وجوب الوضوء. ومن ذلك أيضا خروج المني، فإنه ناقض للوضوء بإجماع أهل العلم. وكون المني طاهرا أم ليس بطاهر كما عند العلماء هذا شيء، وخروجه شيء آخر، فإن خروجه ينقض الوضوء. وكذلك الحيض عند النساء، وكذلك الاستحاضة، ولكن من كان حدثه دائما وهو الذي يتبول من غير إرادة منه، أو المستحاضة المريضة الذي عندها عرق النعار تسيل بالدم، فهذا يسمى حدث دائم. وهو كذلك صاحب البول ما يسمى بسلس البول، يتبول من غير إرادة منه، فحدثه دائم. فحكم المستحاضة التي تستحيض
بمرضها استحاضة دائمة وحكم صاحب سلس البول، فهل خروجهما ناقض أو ليس بناقض؟ هناك خلاف عند العلماء. وذكر أبو العباس ابن تيمية رحمه الله أن من كان حدثه دائما فإنه لا ينقض على الإطلاق. قال وهذا باتفاق الأئمة. قال وغاية ما في ذلك اختلافهم هل يجب الوضوء لدخول الوقت كل صلاة أم لا يجب. وقد تطرقنا في هذا من قبل عند الوضوء لما سئلنا من بعض المتابعين، وبينا أن الأحوط لصاحب سلس البول وللمستحاضة التي عندها خروج الدم مع الاستمرار، الأحوط في حقهما مع دوام مرضهما أن يتوضأ عند كل صلاة. إخوتي أحبتي، لابد ذهب الحنافية والشافعية والحنابلة إلى أن من حدثه دائم يجب عليه أن يتوضأ لدخول وقت كل صلاة أو لصلاة الفريضة كلها إن شاء الله. وقلنا أن هذا الوضوء الذي يتوضأ عند دخول وقت الصلاة أو الفريضة يصلي بها سنن الرواتب والنوافل. وكذلك إذا كان يقوم من الليل يتوضأ وضوءا واحد ثم يقوم من الليل ما شاء إلى أن يؤذن الفجر. فإذا أراد أن يجدد الوضوء عند الفجر لا بأس، وهو أحوط وأفضل، وهذا من باب إسباغ الوضوء. وإلا فوضوءه صحيح ولم ينقض، لأنه توضأ وضوءا فأخذ في القيام إلى أن أذن المؤذن رحمه الله. إذن من حدثه دائم صاحب سلس البول أو المستحاضة هذا حكمهما كما عند الحنفية والشافعية والحنابلة أن يتوضأ عند كل صلاة أو عند كل فريضة. عند كل صلاة معناها عند كل فريضة ودخول وقت الفريضة. وهذا قلنا هو الأصل، هذا هو الأصل. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، فهذا ضمن المخاطبين بذلك. وأما الحديث الذي فيه عن شأن المستحاضة التي جاء فيها وتوضئي لكل صلاة، فإن الصحيح هذا ليس مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الزيادة هي من قول عروة بن الزبير رضي الله عنه كما بين العلماء. نعم، كما بين العلماء رحمهم الله. ولو كانت صحيحة لكان النبي صلى الله عليه وسلم أمر المستحاضة أن تتوضأ لكل صلاة. وهذا الخلاف الذي جعل الإمام مالك، وهو القول الثاني، يقول أن الطهارة لدخول وقت كل صلاة أو لإرادة صلاة مستحبة. وهذا قلنا هو اختيار ابن تيمية رحمه الله. فالإنسان الأحوط لمن حدثه دائم صاحب سلس البول أو المستحاضة يتوضأ عند دخول كل فريضة أو عند إرادة كل صلاة فريضة، ويتوضأ ويصلي السنن ويصلي الفريضة. والله تعالى أعلى وأعلم. وإلا فنحن على علم ويقين كما مر بنا من حديث عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم وكان معه رآه توضأ وضوءا واحدا وصلى به الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء، صلى الصلوات الخمس بوضوء واحد، والحديث صحيح. فجاء سأله عمر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، لم أرك تفعل هذا الشيء من قبل، رأيتك تصلي، في معنى الرواية رأيتك تصلي بوضوء واحد
فقال له: عمدا صنعت يا عمر، حتى يرفع الحرج على الأمة أن من أمسك وضوءا واحدا جائز أن يصلي به بقية الصلوات ما دام على وضوئه ولم ينقضه. إخوتي أحبتي، إلى هنا نتوقف بإذن الله، حتى نأخذ معكم في الدروس المقبلة بإذن الله النوعين الثانيين، أي الثاني والثالث، تتمة لنواقض الوضوء. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم على محمد والحمد لله رب العالمين.